شو بتعرف عن تاريخ لبنان الحديث؟ تابعونا أسبوعياً على ليبانيز بارك للتعرف أكثر على تاريخنا عبر برنامج نظرة إلى التاريخ اللبناني الحديث. معي أنا ياسي شديان. تاريخنا كتير مهم نعرف تفاصيله، تقلباته، مين غير فيه ومين وصلنا لهون ومين أصلاً شارك بصناعة مستقبلنا. من هيك مين بيعرف عن اشتباكات الجيش اللبناني مع الفصائل الفلسطينية المسلحة عام 1973 على مدى 10 أيام يلي كانت أشبه بإعلان بسيط عن حرب السنتين اللي بلشت بال75. هات لخبركن. من أواخر الستينات وأول السبعينات ومع توقيع اتفاق القاهرة أعطت السلطة اللبنانية مجبورة الحق للفلسطيني باستعمال الأراضي اللبنانية لتنفيذ عمليات ضد إسرائيل. هيدا الاتفاق تم تخطيه مرات ومرات من الجانب الفلسطيني وصولا لتهديد فعلي للدولة اللبنانية. بهالفترة كانت عم تدخل على لبنان أسلحة للمنظمات الفلسطينية بأعداد صعب إحصائها عبر الحدود السورية، وكانوا الفلسطينية يقوموا بعمليات بسيطة نوعا ما ضد إسرائيل لترد الأخيرة بعنف على منشآت الدولة اللبنانية العاجزة عن حماية نفسها وشعبها مقابل تمدد الفلسطينيين بقلب العاصمة بيروت وبباقي المناطق من شمال لبنان حتى جنوبه. قبل 2 أيار 73 تم خطف 3 عسكريين لبنانيين من بينهم ضابط ردا على توقيف عناصر فلسطينية مسلحة أخلت بالأمن ليرد الجيش اللبناني بتوقيف المزيد من الفلسطينيين. أما رد الفلسطينيين هون كان بفتح النار ب2 أيار على كافة السكنات المحيطة بمخيمات صبرا وشتيلة وبرج البراجنة والمدينة الرياضية من خلال قصف مدفعي مركز. رد الجيش اللبناني اجا صارم بقرار واضح من رئيس الجمهورية سليمان فرنجية وقائد الجيش اسكندر غانم، وتم اتخاذ القرار باستخدام سلاح الطيران للمرة الأولى بعد ثورة 58 داخلياً اللي قصفت مراكز المدفعية الفلسطينية وألحقت فيها أضرار كبيرة بدلاً من استخدام المدفعية اللي كانت ممكن تودي لكارثة. وبنفس الوقت نفذ فوج المغاوير خطة على الأرض قدر سيطر فيه على جزء كتير كبير من مخيم صبرا المكتظ، ما أدى إلى طلب ياسر عرفات من الدول العربية التدخل سريعا لإنقاذ الموقف. وسكرت سوريا بطبيعة الحال الحدود، في حين هددت 18 دولة عربية بقطع العلاقات الدبلوماسية والاقتصادية مع لبنان. وتحت الضغط السياسي العربي الكبير أوقف رئيس الجمهورية العملية وقرر انسحاب الجيش من المخيم ب8 أيار. بقيت بعض الاشتباكات حتى 12 من نفس الشهر لتهدى الأوضاع نهائياً حتى بداية الحرب اللبنانية عام 1975. بهالوقت أجرت الفصائل الفلسطينية نقد ذاتي قضي بإصدار ورقة من 22 بند طلب بموجبها من الفصائل العمل على تحضير نفسها للمواجهات العسكرية المقبلة داخل الأراضي اللبنانية، وهيدا بيفسر جهوزية الفلسطينيين بحرب ال75. من جهته اجتمع رئيس الجمهورية ببيير جميل رئيس حزب الكتايب وكميل شمعون رئيس حزب نمور الأحرار وقال لهم حرفياً ما بقى في جيش نعتمد عليه، صار لازم نعتمد على حالنا. شكراً للمتابعة، نلقاكم بحلقة جديدة من نظرة إلى التاريخ اللبناني الحديث. إلى اللقاء.